وكيعجبوكم هذوك كيديروا هذاك كابوس العجاج. كابوس العجاج؟ الشيشوان. انت كيفاش نجمه ولا رملة؟ ايوا خليك معاها. اجي العربية. اجي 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 يمك. اسير يا هذا راه ماشي حطب، هذا ماشي حطب. بغيتهم انا ان شاء الله تموتوا ويشعلوا فيك العافية. هذا راه ماشي حطب. عندك شد لي العافية في حوايجي. جمع الجاي تشد فك وما يجي ما يطفيها. النهار قلت ليها الورش ما غاديش تاخذوه ومغيره السيدة، يعني كانت داخله طمع. راه قالتها لي كي جاتك يونس. مزيان تبارك الله مليحة. دابا انا وليت مرت يونس. عارت على سنة لا وراه صورت ولدي مع الدراري والهراري. ان شاء الله الوالد ان شاء الله. سمي غير الله. شكون ان شاء الله؟ صاحبة بنتي. صاحبة بنتها. زينة تبارك الله. حتى كازا زينة. تتي زينة تتي ما عطيك حقك بالزين. والله ما نكذب عليك اسيل نعمه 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 الدرافات. دابا هادي بحال اختو. بحال اختو. بحال اختك كيف يونس؟ بحال اختك. بحال خوك. بحال خوك. شو الزين تبارك الله، دوي معاها تبارك الله. شو شنو كتعرفي طيب؟ كنعرف ندير المخمير، نعرف ندير الرفيسه، الرفيسه العميه، الرفيسه اللي بعينيها، نعرف ندير كلشي. واه انت هادشي كاع كنتي محروم منه. يا ربي دير لي شي مخرج ان شاء الله ان شاء الله. عزيز عليك هو داك الشيء. ان شاء الله. مرحبا بك يا بنت خويا زوينة. ما تقلش عليكم. ويلي مرحبا بك. ديال المسمن والدرعه ديال المخفر. جات معاك. ما تقلش عليكم اخيتي، ما تقلش عليكم. لا لا مرحبا تسالنا معانا تيجي مرة مرة. جات معايا بعدا. جات معاك. انت جات معاك شوية تونسك هنا في الدار. جات معانا بجوج. تبارك الله. راه رزيمتك يا بنت خويا رزيمتك. الطريقة ما فيهاش شنو فيها؟ فيها دهازي. مسكين هذا. صايبه ليا بوبا الله يرحمه. الله يرحمه. ما سكتي غتبكيني سكتي. جاو. مال الوالد؟ سكت راه ماتوا الوالد. لا حول ولا قوة الا بالله. فرحاني في خويا سكتي سكتي. توحشت امي. كنا جاكين عندكم. الله يرحمها يا امي في هاد النهار. الله يرحمها. اسير خويا مسكين. بركي مع اختك ووريها الدار كي دايرة. اجي نوضي نوضي مرحبا بك نوضي. يا تعالي تعالي فين غادي يا الصقع. قولي لي تولي تلبسيني وتعدي شوية تباركي ليا. نبدلك و دخلتي بصندالتك ديري لي بحال خويتي. المشكل خليها ما عنديش خواتي. مرحبا بك. والله عمتي ما كنتي تجيا خويا وانا جراو عليا. صبتي بنت خويا تبكيش الله يرضي عليك. انا فين انا امك انا خويا انا كلشي. انا امانه عندك. هيا خويتك تا هي. انا اختك. هيا خويتك تا هي وبنتي تا هي خويتك. هيا دروك تجي. نوضي بنيتي نوضي نديك تبدلي حوايجك. يونس سيري تبعي راه مشى للبيت. سيري يونس اخالتي. هذا تبعو مسكينه. سيري مسكينه زوينة. نوريها نوض نوريها. خليها كاينه مع راجلها برك الله. زوينة تبارك الله. زوينة تبارك الله. راقت لي اسير بيدي ديالي حبيبه ديالي. بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع. هاد الايام بنتي غير مشطونه، العشية ما كتعشاش، ملي كنكونو كنديرو كاسكروط والو ما كتريحيش معانا. شنو واقع؟ شوفي انت عارفه راكي اختي وصاحبتي اكثر من صاحبتي، انا كنحسبك اختي، ولكن ما نكذبش عليك كنجيك من الاخر. يونس انا عارفاه كيبغيني، ولكن هذيك اسيه واخا عروبيه ما نكذبش عليك سكينة انا راه عاطيه العين وما تنسيش امو راه كتزينها لي، وانا هادشي خايفة منه، خايفة من بعد يولي كيبغيها. سير على الشيطان، انت عارفه يونس كيموت عليك، وهادشي كامل اللي طاري غير بسببك انتيا، حيت عارفه انت اللي عليك الديون خاصهم يخلصهم لك، وحيت ديك العربية عندها شي ورث غتشدو، هداكشي علاش مسكين كيتسايس معاها باش ياخذ لها الفلوس ويفكك انت من الكريدي. فهمتي اسيل؟ فهمت دابا كلشي. ويونس دار هادشي كامل على قبلي باش نخلص الديون اللي عليا ونزيدك. هاي هاي شوفي يا مسطيه، انت راك اختي اللي ما وديتهاش ليا امي. الله يسهل عليكم والله يعطيكم اي حاجة زوينة في هاد الدنيا يا ربي. وشوف وليدات وليدات وليداتكم. يلا سيري باش ما تعطليش عليا، سيري. ناري مسكينه، يا ربي تسهل عليك. بصح اختي اسير والله حتى كنبغيك، كما ديك العروبية ديك راه صابونه تصحابها فرماجه وديرها في الخبز. تفو معنا نطيحها. اوي اوي جاية جاية نرقد. جاية ترقدي؟ انا ما قالتش لك الوالدة، انا ما الوالدة ما تقولش لك الصراحة، انا خصني نقول لك. النهار الاول ما كنتيش في الدار، والنهار الثاني ما كنتيش سيدي، وراه عندنا هنا هادشي عيب في العروبية، الراجل ما يباتش مع مرته. وي شوفي، سيري تمشي للبلاد ديالكم وطبقي هاد الاحكام ديالك. دابا نتيا غتنعسي هنا ان شاء الله في الارض. علاش اخويا؟ انا ما بغيتكش تنعسي حدايا. مالي فيا الجربه؟ كنا كانت فيك الجربه بخير، راه لا الدواء. نوضي تقعدي هابطة. كتنهضر فيا؟ نوضي هابطة لتحت. علاش كتنهضر فيا؟ الوالدة هي اللي طلعتني بك، الوالدة هي اللي طلعتني بك. سير تنعسي في الارض. يا ويلي على نهبط الارض. راكم بغيت نهبط الارض، كون بقيت في العروبية. هبط الارض، راه عيب هادشي. راه علاش مجوجه بيك باش نعس حداك؟ سيري نعسي حدا عمتك تيجي لاصقه فيا بحال القراده. نض قاعدة حيده من نتفك ريحه الحنة. تفو. تقول لي الحنة وليتي تعاندي بها دارت الشقيقة. هاد الشقيقة كتخزن ليا امي 7 سنين هادي يلاه بديت كنديرها. وزيدون نتوما كيعجبكم هادوك كيديروا هذاك كابوس العجاج. كابوس العجاج؟ الشيشوان. اي شنو الشيشوان؟ شدير شي شينوا تدي بالغ. الشيشوان هو اللي كيشرحوا به الشعر، وانا اصلا شعري كندير غيزي في حياتي وباتشا وكيصبح مسبسب، كاع صحاب العروبية كيبقاو يتلهفوا عليه. شوف نقول جوج كلمات، هي هاد المنطقة هادي الله يسامحنا، بغيت نتكذب البرد. سيري ليه، سيري ليها الشيشوان، سيري لها الشيشوان، سيري معاك بالله وشرع الشيشوان، سيري سيري قالت لك الشيشوان. دابا كون كتعد شي راجل كاع ما يدير لي بحال هكا. ولاد العرب، ولاد العربية كانوا طامعين فيا، كتعطيهم حتى الوقت. انت شمن شيشوان؟ شيشوان هو اللي يديروا من التسريحه ديال الشعر. والله لا طلعتي هي تتسقميه. شيشوان شيشوان ما باقي ما سقمتيهاش. شيشوان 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 شيشوان. ديالي كولي مرحبا بك. كولي تفضلي لاله. كول الله يعطيها الصحة تبارك الله. على بالك اش قدرت هاك. هادشي غير بركي، غير بركي الخبز غيوصل حتى لعندنا، غير بركي. غير شوية اختي، شوية الناس راه ما كيديروش بحال هكا، شوهتينا. كيف جاتكم الماكلة؟ تبارك الله. اجي فين هما اجي حدايا، اجي حدايا. اسيه اسيه بركة، اسيه اسيه بركي بركي وكبي. لا دابا تعلموا. انا صافي بركي، سمحي لي بركي. واش شي طيبتي هادشي؟ انا الله يرضي عليهم. وهادشي راه واعر. قول الله بنين، قسما بالله المذاق والريحه كيقلبوا واعر. كيفاش بنين؟ بنين بنين زوين، ولكن ماشي شي حاجة، ماشي شي حاجة. لا اختي راه شي حاجة، راه مص حنا في الكوشينه كاع يدي طابو مص حنا ندير لكم هاد الوصفة اللي نتوما كتعجبكم. راه كنعرفش نطيب هادشي وطيبته، واكل المنيده. شوفي كيفاش كيتعامل نار على عصب، عرفتي كون خلاتني نشد الريش. شوفي كدير ويلي شوهاتنا. ولكن بيناتنا ولات عاجباها. لا لا سكتي اختي يا ربي سبحان الله. كاش كيسحب ليه كتعرفي تصرعي الشلاضه؟ والله الا داكشي جا غزال تبارك الله. كيفاش بنين؟ لا راه شلاضه اللي بنينه ماشي الاخر عيين فيه الدجاج. هذا الدجاج قلت لك، هذا الدجاج اللي قامه هذه، هذا فريز كاع لاوي كاع نصو خلاتو في المقله. دابا مزيان حمار. والله الا شلاضه غزاله، كلشي زوين تبارك الله. كوكو بصحة. زيدوا زيدوا. واش عمرك كليتي في داركم؟ انا مطيبه. بنتي واخا وصافي ماما راه تاخذي شوية. راه بنت خالك. والله ما برك ناكل معاكم انا كاع هاد الغدا دابا. يا انت تعالي، انت تعالي راه بني. خليها تمشي، نقص واحد نقصو جوج. زيدي تاتي. هكا العمر، هكا العمر. انا تعلمتي. هكا الزمر. اضحك معاك، اضحك معاك. عارفه اللي كاين. الله يرضي عليك. كولي خالتي كولي. مرحبا كولي عندك اخويتي، حنا ولينا مرحبا بينا عندك. يا كول يا كول. راه شتك تعصبتي، اش بغيتي فيها تاتي؟ راه حيت تسحب راسها غتحك وتبياض. وبقات تفرك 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 تفرك. ومالها؟ قلت لها مالك يا حليتي باغا تخرجي ذنوب الدنيا والدين. الله يرضي عليك يا بنت خويا، فرطتيني وحكيتيني. انا بغيت ربي يعطيك سترني ما بلا ولا يخسر. قول لي شفت هادي شنو سميوها؟ هادي باب، هذا باب كبير. سكسي راه سميتهم الفيلات. ومالها مشرعة عندها داكشي مشرع. مشرع والو، راه هما هاد الفصاله عندهم هوب. وشوفي غنمشيو للدار ونوجد لك واحد البريريد بالشيبه يا الحبيبة. يلاه يا تي شوفي اخويتي عندهم الخلية كاع مين هو التمر مع الترومي. دابا حنا عندنا البلدي وما عندهم الرومي. انت ما فكرت حتى حاجة في هذا الشيء. والصراحة فكرني بصوت الكلاب. ويلي واحد الكلب كان كينهشرني كل نهار. صراحة البيضة زينة وعلى. على مزيناتها. وزيد بنيتي مالي هذا حنا مرتاحين عندهم قوة المشاكل. غدا حنا حطاتو لينا هي يا اختي غداها بنين ما عرفتش شنو عندها في دوك الليدين. علاش تما عروبيه؟ راه عروبيه. السلام عليكم. وعليكم السلام. عافاكم خرجوني معاكم، قالت لي خالتي اللي عندهم بغاو يخرجوك الليلة. اسير شحال هادي فابور. شوفي غنخرجوك معانا تشوهي بينا. انا كنقول ما خدامه عندنا في الدار. شوف شو قالت باش تخرج. هذا راه ذهب، هذا راه ذهب مي مسكينه الله يرحمها خلاتو ليا ورث. مسكين الله يرحمها. سمعي انا سكت لها. الله يرحمها. عرفتيها اسيه؟ عرفتي واحد الحاجة، راه الضيف كيبرك غير 3 ايام، صاحبتك راه نبتات، صاحبتك راه تحتها الزرع وراه تحتها الخز. هاي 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 راني كنغير، راني كنغير. جمعي عليا زينب. خاصك تعرفي البوغوصه ان اسيل ماشي ضيفه عندنا كيف ما كتقولي، هذه اختي ولا لاك وبزاف عليكم ما توصليهاش. ونزيدك الثالثة هي راه كيموت عليها يونس. بلا ما نقول لك علاش بغاك انت، راه زين اللي مجي بكري هاكي انتي تما وانا هنا. سكينة انا يبغيني وانتي يا شكون؟ سيري غبري ما نمشي هنا. غبري غبري اسيل غبري. فكرتيني بهذوك العراسات، واحد صاحبتي واحد النهار نهار تزوجات دخل العريس ويجي صحيبته وتحط لي واحد البوينه فلان هو يزق ويجيب على راسه ما بقى لا عرس لا والو. شفتي ساعة شوش دار شي الدريه سيري يرحم الله بينا وبينك. اختي ملي تسلطتي علينا شي خويا راه دار امي خطره، سمعتيني؟ علاش دايرة خطره؟ راه كيبغيني. كيبغيك راه كطيبي لي الغدا كتغسلي لي حوايج. سيري اختي بعدي مني. شكون هادي؟ كيفاش كيبغيها؟ يلا عندي ال connexion ثقيلة، يلا تاكسيبطات الحاجة. كيفاش كيبغيها؟ شحال مشات اكسيبطات؟ كيفاش كيبغيها؟ سمعي الفوكالات في الليل سيري راه ماشي نوض هرستك الراس ديالك. يلا سيري. تعلمات سكينة. عشنا وين الشنو تقولي لي عروبيه؟ معاكم مع عمتي عمتي عمتي. والله تمسطيع. واش دابا دخلنا عليك بالله الناس يجيبوا عيالات مقادين وجاي مزوقه ديال الخلا وتقولي تشدي شي وشي نحبسو ما تشدوش معاك. شفتي اكسبتي ويلي على اكسبتي. دابا ولينا كنضربوا الحبس معاك فامر ولينا كنضربوها في الدار. حق الله. حسي مسي خبي وقسي. حطها من المدينة فين شي ريحه. اش كديري؟ شو حاجة الحطب وسخنتي يديا. سخنتي يدك؟ انا دابا كنت كنسحب المدينة تاع الحطب. مجوج بهيطوكيه، مجوج بهيطوكيه. وانت زكاي زكاي زكاي. هذا راه ماشي حطب، هذا ماشي حطب. بغيتهم انا ان شاء الله تموتوا ويشعلوا فيك العافية. هذا ماشي حطب. عندك تشد لي العافية في حوايجي. جمع الجاي تشد فيك وما جمع طفيره. خاصنا citerne ديال الماء. شوفي هذا راه غير ديكور، هذا كيتسمى فيديو 4K. فهمتي؟ 4K فراكه زعما. هما اللي بغات لياش، هما اللي بغات لياش. قولي انا بغيت ندوي معاك في هذا الموضوع. دوي معايا بعدين تحرك. هذيك الماسخه ديال صاحبه اختك اللي شعرها مدلدل رجليها وجاب تقاب بحال تقابي ديال النمل، تجي انا تبدا تقول لي كتبغيك ما تبغيكش، انا كنبغيك اصلا كتبغي كنجري عليها. والله يتسلح عليكم من هذا، من هاد الكروكو. تبغيك لفعه وعندها جوج نسال، تبغيك موكه وراسها داير، تبغيك طوبو ما عندهاش الولاد، راك مصيبة. وانا كنبغيك اسيا. باش مابقاش نضربوا الشمس بالغربال. انا راه ما كنبغيك كاع. كيفاش؟ راه مولي بزاف عليا الزواج هذا، وانا الزواج هذا اش نقول لك، مصلحة وصافي. ما كتبغينيش؟ عما كنبغيك اسيا. علاش تفليت عليا؟ انا كاع ما تفليت عليك. تفليتي عليا؟ عمتك اللي بغات لك هادشي. هادشي شنو كابره حتى الباين. شي ما عندو حتى علاقة بالبهايم ولا بالبشر. المهم اللي عليا راني قلت لك باش مابقاش معايشك انا في الاول. وعلاش تفليتي عليا من الاول؟ قلتي لي باغي كاع الاول. دابا اللي غنطولو وغنقصر، غنتعرف شي الحقيقة وعرفتي شنو. مابقاش تتغبني عليا هنا. ولا ضربتيني معاك. انا باغينيش ما تفلش عليا، ماشي حيت انايا جنبي مكسور ما عندي لا امي لا با. عمتي اللي دارت لي هادشي. ما بان لي ماشي هو هذاك. كنسمعك. شوفي كلشي على عينك حبيبه ديالي. واش انا كرهت؟ واش انا كرهت نتزوجوا من غدا؟ ولكن كلشي بيدك انت. شنو اللي ما كرهتيش وما راني عارف كلشي بيدي انا، راه ما قلتش لك انا العكس، ولكن خصك تصبر معايا واحد شوية. علاش هادشي راه طول بزاف. انا براسي عييت، انت ما عييتيش، انا عييت صافي، هذا جهدي. واش عارفه علاش انا مزوج بها ولا ما عارفاش؟ عارفه، ولكن هادشي علاش كنهضر عليه دابا؟ راه بمصلحتك انت يا اسيا. ولكن انت لا شي يونس هادشي، انا كنبغيك وباغي نعيشو في دار وحده، ولكن هادشي بان ليا وقلا كنكذب على راسي. غندير انا راه كلشي كتشوفيه قدام عينك، غتصبري معايا واحد شوية قد ما صبرتي معايا، باغا نشوف حتى الاخر وغادي نزبلوها انا وياك. حتى انا ما بقاش عاجبني هادشي. واش كيصحاب لك انا مرتاح؟ حتى انا راه كنتعذب من الداخل نفسانيا. واش نقول لك، راكي عارفه يا مهرج وعندنا في الدار وصافي. حبيبه ديالي غدا غنمشيو نديرو العقد. غدا غنمشيو نديرو العقد. واش كندوي بصح؟ والله حتى كندوي بصح. واش هادشي غنقولوا لهم؟ غنقولوا لهم هادشي؟ غنقولوا لهم هادشي، ولكن تنمشيو نمشيو. ما تزولك اخالتي. ياك بنيتي، واش كنتي عارفه بلي هادشي داروا ليا؟ اش داروا لك بنيتي؟ شكون؟ هما. شكون هما؟ كنت متفقه معاهم تتيا. حيدي لهيه. حيدي لهيه. غادي نعرف سمعتك البعلومه. احترمي مرت خوك. غنقول لك واحد الهضرة. احترمي مرت خوك. اش غتقول لك؟ غتبقى دابا تبكي عليك ويوم. حيدي بعدي مني من هنايا، بغيت نقول لك واحد الهضرة. شكون؟ حبيبه ديالي. كيقول لها الحبيبة ديالي. الصحة هي الحبيبة في حبيبه، حتى هي حبيبه خليتها في الدار. كانت الحبيبة ديالو، اما دابا وليت مرتو. تكلم. نقدم لكم المدام ديالي اسيل. من هذا الوقت هذا غتولي مرتي على سنة الله ورسوله، وتولي عندك كلمة في هذا الدار. بصح صافي تزوجتوا. ما بغيت تهجر على ايامك، انت واش قال راه تزوج على بنت ويلي واختي. اويلي يا ما تلحقتي. انا راه هادشي كنت عارفه. ياك الحرايميه ياك. الله يكمل. بقيتي ملبده عندنا في الدار، انت درتي ما بغيتي، رويتي عليه. كنت عارفه ما يديروها بيا. جنس غدار. هو المحبة. انت طبس اللادس، وانا لي الله عز وجل حقرتوني. عجبت العربية تحقرت، عجبت العربية تحقرت، ولكن ربي والله ما حقرني. هادشي لدار نمشي البلاد. تبارك الله عليها، بغات ربي يحضيها. تبارك الله عليها. يا راه بنت خالك يبرك عليك الحجر. غادي داروها بيا. والده تهلاي لي من هاد النهار في اسيل، وغتحطها في والله تريشها، والله تريشها. ما تجيب الدجاجة. روحي تزوجتي على مرتك، نعالة الله وعليك في يوم الدين. انا غنمشي نرتاح. هذيك مشات للشعران، هذيك اللي مشات لها. الله يجعل طعامنا يبارك لك في الركابي ويبارك لك في الحنجرة ان شاء الله. ما حشمتيش عيتينا. تمشي من هدايا. سكتي سكتي، الله ياخذ فيكم الحق. حسبي الله ونعم الوكيل. سكتي الله يرضي عليك. داروها فيا ما سخط لوالدي. داروها فيا. الله ياخذ فيكم الحق. انا دعيتكم الله، دعيتكم الله ياخذ فيكم الحق في النار. لا ما قصدنا. يتيمة. سكتي سكتي. هما جابوا بهذا الشيء. الله يرضي عليك بنت خويا. سكتي سكتي. عجبوا فيها العكر، العكر على الخنونه. انا بغيت لي الدل هو وياه. سكتي سكتي الله يرضي عليك. سكتي. فرع عمر المرقه. الله يرضي عليك بنت خويا. سكتي. هاي الشكل تعالي بنتي تعالي. الوينة فم القاد، النيف بالقاد، العين الكبار، عجبان. لا العين صغار، ما هو صغار. انت ما كتبكي انا. راه نتزوج. ياك قلتي يا عمتي. انا بغيتك الخير. انت ما كتعرف راسك في هاد الحالة، لا تلبس كي بحالتك. جيتي للمدينة بدلي هضرتك. انا دار البيضوان اللي جايب ليا يا بجي في الراس، يا بجي في القرقوله، يا شلا ما جابلك. هذا راه ينعسو بيه، وتيحدي ينعسو بالدريبي في الدار قدامو. ها؟ لا لا. وتجي نزلنات وهاد العكفه ديالها هادي نديرها انا. الفنشه. صافي شنو مزير الميريبو. صافي نديك عند الكوافوره ودير لك شي مشرطه زوينة. صافي راه فاطمة دارت تا كوافور ديال الزينة تبارك الله. يا زيدي تبعيني وحيدي من داك التغبيان، حيدي من داك الكرخي ديالك. صافي هذا علاش لصقتي ثاني؟ فين امي؟ هربطوا عندك مع حوايجك، ريحه امك، ريحه امك، يا امك الله يرحمها. يا زيدي تبعيني. يا ناخذ لها هادشي، ناخذو ليها. زين. ويلي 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 على جمال ما شاء الله، والعظم ربي الفلق. ها شك سيتي مالك؟ لا والو. الصراحة جيت هي البدوية. وفين البدوية وفين ما تهضرش معايا. فيك ريحه الحمراء وفيك ريحه خالتي. دابا انا مشيت درت shopping و واحد الدري مسكين تحت جارنا عند الطوموبيل الكحله قال لي فين ما تبغي تمشي نوصلك. سيري معاه. جيتك اخالتي. تبارك الله عليك بنيتي، عندك قوسوا على هاد القواسات. راه بديت كنقدر ندوي شوية مع هضرتكم، راه كنت كنزيد هذيك حيه الزين. راه قلت لك النهار الاول داك تشوف غتموت بسمها. جيتي فنه تبارك الله. كي جاتكم؟ شوفي شعري، شوفي تبارك الله. شوفي ما ملصقه ما والو. لا ما ملصقاش. مع الله سبحان الله يا سبحان الله. مزيان تقري على راسك شوية. وكي جاتك؟ وكي جاتك بنت خالك شتي كي ولات؟ شوفي هاد الشهر هادي شهر واعر. الجمل اللي كيقوي الشهر راه كانت في العروبية فهمتي، ما كيغسلوش مزيان. الجمل هو اللي قوى لها شعراتك صحاب هكاك راه كدرت ما كتغسلش. كلك زيادة تقولي معاوده. انت كنشوف ريحه الحنة من هنا، ريحه الحنة وانت احسن منك. المهم نقي عليك. دابا شي باقا شي جملة كادرنا فيها الجمل، دابا قلبي لا راسي. خالتي راه شريت البيجامات. بصحتك يا بنت خويا. زيرين مزيان. 30 درهم. دابا انت ضرتي. معايا فين كاين؟ تبارك الله اسيا، جيتي غزاله بحال شي نجمه في السما. انت كيفاش نجمه ولا رملة؟ ايوا خليك معاها. اجي العربية. اجي اجي يمك اسير تعايرني انايا ولا تعطيها القرطاس. اش بغيتي دوي لي معاها نتصالحوا، راه قال لك اللي غلب يعرف. دوي لك معاها. خالتي عندي rendez-vous. سيري rendez-vous. سيري بصحتك يا بنت خويا. حتى 8 مع من عند ال rendez-vous. مع من عند ال rendez-vous. تقلب على راسك قلبتي تتا. انت ما حشمتيش ملي جيتي مدخلها من الباب، هي مرتي. وصافي الواد اللي غلب يعلف. لا خويا ما كان لا علف ولا علف. انا راه بنت خويا تبقى فيا يتيمة. مزيان راه تعلم الزينات تبارك الله. لا ولا شي الحوايج اللي شرات اش من تجينات واش من داكشي غزال. والله ما تلبسهم هذيك اللي جبتها. ويلي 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 نمشيو. انا تقعد عليا، انا ضريتيني في راسي نتقعد. اسيا اجي نمشيو ال rendez-vous بجوج. ما تبتيتي ما تبحب الملوك. سير يا حبيبه تعايره في العربية والله ما تقدرني. Hi how are you؟ باش ما نقدوش عليك. باش and you هاي هادشي اللي علمتني. ولفت عمي في البانيو، عمها في البانيو، هادشي كبير عليك. لا شك الطفرة اللي في ضفيراتك ما عادش غتعطينيش ما نعالج، باغا ناكل حتى انا، باغا نخرج ما مسالياش لك. سيري حبيبه ديالي عند مرت خوك اللي عزيزه عليك وتاع قلبك طيب لك، اما طيابي انا زفر ما كنعرفش. الله يخليها ليا تاج راسي ومضويه عليا الدار والحياة بلا بيها والو. هذيك هي اللي تعطيك تجمع لك حب وجبن وغتهرب وتخليك هذيك. ماشي سوقك طلع في راسك، انا دابا اللي كندوي. ايوا اختي انت اللي جاية عندي وقاصداني وجاية كدوي معايا. اسيدي شحال هادي ما بقاتش، دابا ولات اسي جديدة وزيدون خوك هو دابا يشري العالم ويجي يتزوج بيا. شنو هي راجلة الفم خويا اش غيعجبو فيك؟ سيدي شحال هادي ما بقاتش، ولات اسيه جديدة وزيدون خوك. تخيلي معايا يقدر يشري الحياة كاملة باش يرجع معايا وانا ما باغاش. ولا كان شي واحد يطيب الغدا غتنوضي تيا تجمعي على كفايدك ونوضي طيبي الغدا، اما انا والله لا كاين شي من عندي. شنو هي تجمعك فايدك؟ شنو هو هادشي اللي كتقولي دابا؟ انت اصلا ما منوتيش شي حاجة، واش بقاش تخربقي عليا؟ غطيبي الغدا ولا غنضربك من الاخر؟ لا يلا طيبي الغدا. باش تقربي ليا، لا كنتي لاله مولاتي ضربيني وتشوفي. هاي هاي هاي. تشارجيتي؟ تشارجيت الدولارات. سيري. انا راه عقت بيكم، طامعين ليا في الورد ديالي، والله ما تاخذوا منه شي حاجة. هذيك الورد ديالي انا وديال عمتي، وانتوما ما غاديش تحلموا به. وهذيك صاحبتك اللي مجوج بيا يونس باش نعطيها الفلوس باغا خلصوا فيها على قبل الشيكات، ما تحلمش بيا. وانا الحمد لله فهمت كلشي ودابا ما بقاش فيا الحال. سيري عند صاحبتي قول لها انا ما غاديش نعطيك والو، سيري غرقي في الحباسات، يا الحباسات تويعه بزاف عليك. حنا اما حنايا بنات العربية طلعنا مهندسات، طلعنا استاذات، وطلعنا قاريات ومواعيات وبنات عائلة وبنات الاصل. يلا سيري سيري للدينيه الحافظة، سيري بحالك. دابا نوريك والله ما تبقى فيك، انا تابعك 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 تابعك. خايفة منك ولا خايفة من باك؟ ها بلاتي. هاي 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 اللي جا باغي يعايرني في هاد الدار. الصراحة عمتي علماتني كيفاش نتعاير، واخا ما كنعرفش. حبيبه كبيده لاباس؟ لاباس. l'appartement ديالك راه جات en face معايا، ماشي هادي. كيفاش l'appartement ديالك؟ يلا يلا الباب الحباب. non واش ما عندناش حداك؟ شنو هو نعس حدايا؟ منيتي كدوي تقتي في راسك. علاش؟ كيفاش علاش؟ كينافخ نوض فحالك. وهانتي على الاقل بعدا ما تخش ناس حداك، خليني معاك في البيت. هو تبقى معايا في احلامك يا بابا. نوض فحالك، اصلا مبقاتش بلاصتك عندي في قلبي، ومبقيتيش تكون حدايا. ولا بغيتي مرتك سير البيت الاخر وسيري عندها، ديك الساعة تقدر تبقى معاها. اما هذا بيتي انا وما عندكش حق تدخل لي. وهاد المرة ملي تبغي تدخل دق في الباب، شوية الاحترام وشوية ال respect. تبدلتي دابا، بقيت انا حبيبك، بقيت غنعس حداك. نهبط لتحت دابا نعس في الطس البرودة. غادي تهبط للطس والبروده. عقلتي نهار جيت حداك ولحتيني في الارض في الطس؟ هادشي اللي غيطرى لك دابا. هاك هاك هاك، هبط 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 تما. يلا سير تنعس تما، يلا سير سير. الله يسمح لك. وعافاك انت الا تراجع معاك الحال في الليل ديرها يدك دقي عليا في كتفي، انا نطلع حداك. صافي حبيبه ديالي. شوفي ولا نديرو قضية، كري لي هاد البلاصة هادي، شحال بغيتي فيها؟ ما بغيتش، نكري لك 200 درهم. 200 درهم هو بزاف بزاف. غنجيب لك فيها جوج فرارج حيت كيعجبوك فراج العفريت. لا ما بقيتش كيعجبوني، كيعجبني السوشي. ناخذ لك السوشي وناخذ لك شنو بغيتي ديك النهار. بغيتي داك السروال مقزب، غنجيب لك السروال مقزب. بغيتي ديك mini jupe. mini jupe mini jupe شنو هي؟ ما تغلطيش شي سروال مع طوموبيل. نخرج لك في عودك. لا لا راه تجيب طوموبيل ماشي سروال. بغيت ال rond jupe. rond jupe وصافي تلفتي لي سميتها. ويلي ويلي والله ما نعس والله حسن. حياتي توحشتك عمري بزاف. وزيدون تا انا وحق الله في خبارك هاد ال plan ما منو والو. وديك العروبية اللي كنقولوا عروبيه راه فاهمه وعارفه انني باغيت نصب عليها، وغنزيد غير شوية غيعيق بيا يونس. صافي انا غنجمع حوايجاتي وغادي نمشي في حالي، ما بقى بان ليا والو. الحمام تهلا في رجلي. عرفت الله وعليك تتسيري اليهودية يا الغداره. ما كندوي معايا بهاد يخرج لك في الركاب وش بعدا في البطاقة. وزيدون اصلا واخا تقولي اللي قلتي يونس اصلا كاع ما غيتيقك، عارفك ما كتحملينيش وكتموتي على ديك العروبية. واخا عندك الصاحب ما غيتيقنيش. ما غيتيقكش. ها هو ما جا. جربي. واخا حياتي ça va الحمد لله. انت بخير؟ بخير. ولكن تسمعت هاد الهضرة اللي سمعت دابا. شنو سمعتي؟ شكون هو داك اللي كتقولي ليه كنبغيك من غيري؟ كندوي غير مع صاحبتي. صاحبتك غتقولي ليها حياتي؟ دابا انت اصلا كيفاش كتهضر معايا بهاد الطريقة؟ اصلا انا ما كنبغيكش. انت طلق لك هذيك العروبية اللي معاك. صراحة انا غنطلقك من هنا، انا مطالقه. اي ولات دابا المرا طلق الراجل ياك. اخر ايامي ولات مدلول. فضلتك على هذيك خيتي. علاش؟ حيت انا كنبغيك. دوزنا بزاف ولكن طلعتي ماشي من الناس. عرفتي علاش؟ حيتاش انت عندك مرا ودخلتيني انا عليها. يعني اش كنتسنى منك انايا؟ غتجي واحد النهار وغتجري عليا. واصلا انا كنت بغيتك غير باش تخلصي الشيكات، واصلا ما كاينين لا شيكات لا والو. يلا الله يعاون بسلامه. طلق لك هذيك العروبية. اييه عندك الصح. ضربني شد يونس ولدي شد. ضربني خيري ضربني. ها ضربني خيري. وقداش عليك دابا عيفت الرجال؟ ها اللي خليتي عطاك الغمة تغم عليك الارض. اللي خليتي بنت خالك انا حشمان، بحال قطيب الخيزران وخايد ليا هاد ما عرفتها كي دايرة. ها انا حشمان. حشمان؟ بقى حشمان اخويا، حشم من بنت خالك وحشم من هادي. هي زادة وخلاتك دايرة الصاحب، يعطيك در الرجالة، يعطيك در الرجالة، يعطيك در الرجالة. مشيتي امي هادشي، مشيتي وخليتيني. صراحة ظلمت اسيا بزاف، والله الا ظلمتها بزاف. نمشي نبوس ليها راسها ونشوف على الله وعسى بغات تسمح ليا وعلى هاد الوقت اللي ضيعت معاها كامل. ياك اسي، ياك عطيتك دم جوفي، ولكن الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ. اسيا بنيتي حبيبه ديالي، واش نعاود لك؟ واش تعاودي؟ ولا نعاود لك الله غيفرحك. علاش؟ ماشي الخزيبيه راه مشات وخلاتو صافي، صدقات دايرة الصاحب. ويلي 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 ويلي، انا ويلي غريك فيه حويلي. كانت باغا وباغيها، راه دايرة بالعاني، دايرة مع شي واحد صاحبها. قالت لي غادي فلوس العروبية. من نهار قلت ليها الورث ما غاديش تاخذوه ومغيره السيدة، يعني كانت داخله طمع. راه قالتها لي، قالت لي العروبية عاقت بيا عليك انتي. ايوا خالتي اش نقول لك، دابا فات الفوت. فراسك قالت لي غنطلقك، ولات المرا طلق الراجل. شوية علامة الساعة، واني بغيتكم من دارتو فيه غزات فيه، واخا هو اللي مدلوم. دابا يا الفرصة فين غتلعبي لعبك دابا، غادي تفركسي وفقسيه ليا. واخا ولدي بغيتو يتفقس، بغيتو يبكي عليك بالدم، تفركسي وتقادي وبقاي تمشي كي الحمامة قدامه. الله يرضي عليك بنت خويا، انا وصيتك وصية ما تقتل ما تعين. انا متفقه معاك عمتي، ولكن انا الشياطه ما عندي ما ندير بها. انا نهار تزوجت بيه وجيت من العروبية وباقا غينيه وبوهاليه، تما فين كان خاصو يكبر بيا ويهزني، ماشي تنتقاد وتيتسرح ليا الفم. لا، خاصو يبغيني كما كنت، بطبيعتي، بخيوبيتي، بجهالتي، ماشي حيت مشات هذيك عاد انا غادي نولي ندور به دابا. راك غالطه عمتي، غالطه وبزاف. كيبقى ولدك وانا متفقه معاك، زيدوا انا باركه معاك هنايا. عرفتي علاش؟ غير حيتاش ما عندي فين نمشي وانت عزيزه عليا وانت اللي بقيتي عندي من العائلة. اما راه من غدا غادي نهز حوايجي وغادي نمشي بحالي. وكلشي هادشي اللي قلتي عندك فيه الحق بنت خويا. الواحد يبغيك بالاصل ديالك، يبغيك بحالك، بخيوبتك، بلبسك، بكلشي، بهضرتك. انت فهمتي، ماشي حتى تقاديت ووليت زوينة وتسرح ليا الفم عاد هو ولا باغين. واش غنقول لك بنت خويا، غديري اللي تسلكك، هاتي باركه معايا غنهزك فوق راسي. تيدي مول الامانة امانته، تي داركم هادي ما تحسوش عمتي. انا راه الورث خرج وضروري ما غتاخدي منه. المهم غدا ان شاء الله نمشيو للمحكمة ونتفاهموا. والله بنت خويا ما بغيت منك حتى شي حاجة، اش بقى لي انا في العمر، انا كبرت. الحاجة اللي غنطلبك عليها تشري واحد الدويره ديالك وتسديها تولي ديالك، وانت مرحبا بك عندي بنت خويا، نهزك حتى المامات. ما تقولش عمتي غتجري عليا ولا شي حاجة، غتبقاي معايا بطولة عمرك عمتي. الصراحة با امي نهار وصاوك عليا عرفوا ما وصاو، بنت الخير وبنت الاصل ومكبره بيا، مديراني فحال بنتك، والحاجة الخايبة ما تبغيهاش فيا. ولدك يونس وما كتحنيش فيه كما كتحني فيا. انت راه وليتي في بلاصة امي، راه ما نفرطش فيك. احسن دار نشريها لعمتي ونفرشها ليها، ومرحبا، مرة هنا مرة لهي، مرة هنا مرة لهي، عمرنا غنتفارقوا، ما يفارقنا غير الموت. دالك بنت خويا، الله يحفظك ليا. انت ديما هزه بيدي راه بحسابي. الله يرضي عليك بنت خويا. يلا لبسي جليليتك باغا نخرجك. يلا بنت خويا، الله يرضي عليك، الله يكون منك الزرع الزرع. يونس خويا بارك، ما تبقاش تخرف راسك. انا جيت دابا غندوي معاك وتصنت ليا مزيان. شي اسيه اقسم بالله جا بنت الناس، وانا بصراحة انا الاولى غلطت في حق، تبعت المظاهر. كنت كنقول على عروبيه صاحبنا العروبية، والله حتى الله يعمرها دار بحال هذيك اللي كنت دايرة صاحبتي سكينة. ظلمنا معنا الدريه بزاف، وانا اسيرك تعرفها بنت الناس، ولكن كانت شي حاجة عندي في صدري كتقول لي بان ما عرفتش، تبعت المظاهر، تبعت الحكر، تبعت الشعر مصيبة، ما عرفت ما نقول لك. اقسم بالله شوفي دابا انا درت واحد الغلط وغلط كبير. دابا انا ضيعت اسيا بين يدي، باش من وجه، باش من وجه غنمشي عندها ندوي معاها؟ يونس اسيا ما تلقاش معاها المشكل، هادشي عندها غتهضر معاها وانا متاكدة غادي تسمح ليك. هذيك الدريه قلبها كبير والله، وما كتهزش في قلبها. غير سير عندها وحاول تدوي معاها وتشرح ليها وطلب منها السماح، وما غيكون غير الخير ان شاء الله. عرفت والله ما عرفت. شوف غير سير والله ما غادي تندم. على حسابك؟ على حسابي. واخا انا غنمشي عندها، ولكن عندي واحد الشريط صغير. انا معاك اخويا. انا بغيتك تمشي لك المجر اللي في الصالون. جبدي التصاور اللي بينه وبين اسيل. صافي كون هاني، حتى شي تصويره ما غتبقى. كلشي حرقيه. صافي كون هاني، حتى من حوايجها حيديهم. انا غنمشي نحيدهم هي دابا. شوف سكينة، غنطلبك طلب واحد، وقفي مع خوك. انا معاك اخويا والله. راه هادشي اللي عندي، راه قسما بالله العلي العظيم راني عارف راسي غلط. وقال لك يونس حتى شي واحد ما معصوم من الخطا، وحنا كنا بشر وحنا كنا كنغلطوا. المهم ما نعاودوش نفس الغلط صافي، وان شاء الله يكون غير الخير. الله يوقف معاك اخويا. انا غنمشي نحيد داكشي كامل اللي قلتي لي صافي. عندك سكر صافي كون هاني. يا رب يا رب يا رب يا رب، شنو درت؟ شنو درت؟ ضيعت الدريه بنت الناس، الحداقه، الزين، كلشي. ولكن انا مالي، انا عيني زايغه، مشيت لوحده كبر مني، طماعه، باغا غير الفلوس، باغا غير عروبيه وبنت الدوار ونوريك نجوم بنهار. بنت خويا تبارك الله، دريويشه تبارك الله، حنينه. ماشي مشكل، المسامحة اختي. ما تسمحيش ليها، كانت جنيه معاك. هي صاحبتك القزانيه خواتك. شتي ياك وسيلها هي راسها محشومه، راه بنت خويا. وانت يا سليم الله يرضي عليك بنت خويا، الله يرضي عليك. انا عايشه بواس زوينة تبارك الله، عايشه بواس. شوفي الله يرضي عليك. اصلا نهار دخلت الدار نورات كانت غامقه. لا بصح مالي ما كنعرفش نطيب. سوليني واش باقا نطيب، سوليني. والله ما نطيب. عرفتي بشحال هذا بابا. نضحك معاكم مسكينه. اسيا بغيت نقول لك شي هضره. دابا انا عارف راسي ظلمتك وظلمتك بزاف ياك، وبغيتك تسمحي ليا وغنساو كلشي ان شاء الله ونبداو من جديد. صافي كريم، على وجهنا خاطر حنا وجهنا ما درنا فيه ما يدار وجهك. وشوف عمرك تدي على شي واحد بالمظاهر. انا واخا بنت العربية راني كنفهم وراني عندي قلب وكنحس، وكنتو ديما كتناصروا فيا وديما كتعايروني وبزاف ديال الحوايج. عمركم تاديو شي واحد، عمركم تاديو شي واحد. بالعكس هذاك الانسان اللي كيبان لكم جاهل وكيبان لكم نيه وهبيله، هذاك هو اللي كيكون ظريف. وهذيك الانسانة هذيك اسيل سميتها ياك، هذيك اسيل واخا كتبين لك انها classe بين classe، هذيك اكبر معفونه. الله يرضي عليك بنت خويا، شتي العقل تبارك الله، تقول مرا وكاع حق. صافي سكت، عطيتكم عطيتيهم غزيتي فيهم. لا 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 خطاك عليا. الله يرضي عليك بنت خويا. توحشت البهيمات. لا لا معليش، دابا شي مرة تشوفيهم ودينا معاك. توحشت البهيمات. نديك لاله على البهيمات. ايوا هانت توحش ريحه الحطب. نديك لاله تما ريحه الحطب. توحش ريحه. مشات تسخني دابا في التلفازه، قالت لك تسخني في الكانون. وراه بصح راه كان عندها بحال في العربية. والله حتى كان عندها بحاله، والله حتى كان عندها بحاله. بحاله مسكينه. حنا لاله غنمشيو ندوزو لاله ال week-end انا وياك. ندوزو عرفتي فين؟ فين؟ تركيا. هاي برج ايفل. برج ايفل؟ شوف حساب حساب حساب. وادك اللي بحال البدوزه اللي عندك. قال لي حدا البقر. حدا طايره بقرة. عرفتي يا خالتي والله ما مشيتي تمشي تتي. ونقول لكم واحد الحاجة، واحد المفاجاة كبيرة. راني شريت فيلا بهذاك الورد اللي عطاني با، وغنمشيو دابا نسكنوا فيها. عمرت حكر هذاك كيقول لك هذاك سميتو العود حكر عميك. راه يعميكم. جمع حوايجك، جمع حوايجك سير. انا راه شريت فيلا وجيت لاباس عليا وشوية ويلي كي غنوليو غير تنتفرتو بالفلوس. ايوا انت شتي الصبر ليه الله. وانا كنبقى مع باها. سوليني وكنبقى مع اسل. والله حتى كتغدي لي فايت، وكان هو اللي غادي ينوض هو اللي يخلص عليها. ولكن دابا انا عندي فيلا. الله يرضي عليك يا بنت خويا. شتي ايوا الورد ديال باها ديال خويا الله يرحمه مسكينه، بغات تعطيني الدور ما تعطيني في بلاصة la piscine. كشطتو كامل ودرت فيه الربيع، زرعته في ال piscine وحطيت فيه البارات اللي عزيز عليا في العربية. ويلا مشينا. سير. انا هاتي بقى هنايا بما مشيت جمعت حوايجي. يلا. هاي عروبي يا ولاد.